عسل كالمعجزة، عسل لعلاج الكحة وضيق التنفس. منافع العسل: الكحة وضيق التنفس، يعالج السعال وضيق التنفس، يذاوي بحة الصوت، يقضي على التهاب الحلق والحنجرة، يعالج الأمراض الربو والأمراض الزكام، ويدعم الجهاز المناعة. هذا العسل الطبيعي المستخلص من الزيوت الطبيعية ومن الأعشاب الطبيعية، يستخدمها الكبار ويستخدمها الصغار. لطلب هذا المنتوج عبر رقم الواتساب، سواء داخل البلد أو خارج البلد، ما عليك إلا تترك لي المعلومات تبعك وراح يوصلوك حتى المكان بإذن الله الواحد الأحد.